السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد، فيديو غادي نحضر معكم الكراميل او بانكيك. كنتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. كيجي بانكيك هشيش وغزال، وبالنسبه للكراميل كيجي بنين بزاف، يمكن تعدلوا في الطورطات، في اي حاجه بغيتوا تذوقوا بها كتعدلوا الكراميل. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتشتركوا مع الحبايب ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر الجرس ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد ديالي. ودابا نخليكم مع مقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. بالنسبه للكراميل كيف ما كتشوفوا معايا كيجي خاطر بحال هذا الشكل هذا، يمكن لكم به تذوقوا به الطرطات، بانكيك، كريب، المهم اي حاجه بغيتوا تذوقوا بها. بالنسبه للمقادير عندي هنايا كاس ديال السكر سنيده، قياس ديالو ديال العنبه. عندي هنايا كاس ديال الحليب، استعملت غير نص كاس ديال الحليب، ما استعملتوش كامل. عندي هنايا مايزينا مغروفه كبيره د مايزينا، مغروفه كبيره ديال الزبده. جبت واحد المقله اللي سخنتها وضفت فيها كاس ديال السكر كما كتشوفوا معايا. غادي نخلي داك السكر حتى يذوب معايا، ما نحركوش بمغروفه ولا شي حاجه باش ما يلصقش معانا وتكون النار مهيله. دابا غادي ندوزو نحضروا داك مايزينا، عملت فيها شويه ديال الحليب على مايزينا وخلطتها مزيان باش ملي نضيفها على داك الكراميل ما يتكورش معانا. صافي هنايا كنشوف داك السكر كيذوب معايا في هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. صافي من بعد ما كيذوب معايا في هذا الشكل، صافي كنبقاو نخلطوا بشويه بشويه حتى كيذوب معنا مزيان. صافي هنايا من بعد ما ذاب في هذا الشكل هذا، صافي كنبقاو نخلطوه بواحد المغرفه ديال العود في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. دابا غادي نضيفو ديك مغروفه كبيره ديال الزبده، غادي نضيفها وغادي نحرك مزيان في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا في الفيديو. دابا غادي نضيف نص كاس ديال الحليب، العبار ديالو ديال العنبه، ما ضفتوش كامل، ضفت غير النص. صافي دابا غادي نخلط داك الحليب مزيان. كتشوفوا كيقصح معاكم، ولكن بالنسبه كتبقاو تخلطوا مزيان، ما كتوقفوش يدكم بالتخليط. صافي ديك الساعه كيدوب معنا داك السكر، كيرجع القوام ديالو معاود ديك الساعه، ولكن النار تكون مهيله، ما تكونش عندكم مجهده بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. صافي دابا غادي نجيب داك مايزينا والحليب اللي خلطت مع داك مايزينا، غادي نكبها مع الخليط ديالي في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، وغادي نخلط مزيان. من بعد ما غادي نخلط مزيان باش كداك مايزينا كتعقدنا الكراميل ديالنا، ما كتخليهش يخفيف. صافي من بعد ما كيبقى يعمل لي ديك فقاعات، صافي ديك الساعه كنطفي عليه البوطه بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. بالنسبه للكراميل من بعد ما نزلته فوق البوطه، عملت واحد الصفاي وصفيته باش ما كيبقاش معنا داك الكويرات صغارين. اللي شفتوا الكراميل قصح معكم ضيفوا له غير شويه ديال الحليب وخلطوا كيرجع في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. صافي دابا غادي ندوزو نحضروا بانكيك. بالنسبه للبانكيك عندي هنايا 3 ديال البيضات بحراره المطبخ. غادي نضيف قبيصه ديال الملحه وواحد شصيه ديال الفاني. غادي نضيف نص كاس ديال سكر سنيده، وغادي نجيب الطراب الكهربائي وغادي نضرب مزيان حتى يتضاعف لي حجم الخليط. غادي نضيف تقريبا نص كاس ديال الزيت روميه، قياس ديالو ديال العنبه، وغادي نضيف نص كاس ديال الحليب حتى هو قياس ديالو ديال العنبه. صافي دابا غادي نطرب كلشي مع بعضيتو في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. من بعد ما غادي نطرب كلشي، صافي غادي نزيد الطحين. الطحين كيبقى على حسب الخليط ديالكم، الخليط خصو يجي خفيف ما يجيش ثقيل بزاف. صافي كنطرب في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. دابا غادي نضيف خميره ديال الحلوى، وغادي نطرب الخليط ديالي في هذا الشكل هذا. صافي هنا من بعد ما غادي نطرب الخليط ديالي، صافي دابا غادي نوقف يدي بالتطريب. كيكون هذا هو القوام ديالو كما كتشوفوا معايا.
كيجي هذا هو القوام ديالو، ما كيجيش ثقيل ما كيجيش خفيف، كيجي معوض بحال هذا الشكل هذا. دابا غادي نستعمل هاد الردومه اللي غادي نعملها فوق مقله وغادي نبقى نكب بها بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا باش كتجيب لي بانكيك مدور معوض. صافي كنعملوا النهار تكون مهيله وغادي نبقى نقلب بانكيك ديالي بحال هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. هو بسرعه كيطيب دغيا كيطيب. صافي من بعد ما غادي نبقى نطيبو هانتوما معايا في الفيديو. صافي هنا كنكون ساليت بانكيك كيجي هذا هو الشكل ديالو. دابا غادي ندوزو مرحله ديال التزيين. بالنسبه للتزيين عندي هنايا بانكيك، عندي هنايا بانان، وعندي هنايا كراميل اللي حضرت معكم. دابا ندوزو للتزيين. بالنسبه للتزيين انا كنعمل الخطوط فوق ديك البانكيك كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نعمل بانان وغادي نعمل بانكيك فوق منها، وغادي نبقى مستمره بنفس الطريقه كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نعمل حتى هي بانان وغادي نعمل عاوتاني فوق منها بانكيك وغادي نعمل كراميل حتى نسالي الكميه ديالي كامله. هانتوما معايا. وبالنسبه للتزيين كيكون هذا هو الشكل ديالو. كنتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. بانكيك كيجي هشيش وغزال مقطن. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتشتركوا مع الحبيب ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر الجرس ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد ديالي. ودابا نخليكم مع فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم.